السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير وعلى خير. وهذا الفيديو كتلقاكم باحسن الاحوال. مرحبا بكم كاملين. فيديو جديد ويوم جديد في القناة لو باني ديسيما. من قبل ما نبدا الفيديو حبيت نشكر جميع المتتبعين اللي معنا واللي التحقوا بنا مؤخرا، واللي اول مره يشوف القناه نقول له ما عليك غير تابوني وتضغط على زر الجرس باش يوصلك الجديد ان شاء الله. في لا فيديو تاع اليوم راح تكون على لا فاليز دو ماترنيتي ولا لو تروسو دو نيسونس اللي تطلبوا المستشفيات هنا في فرنسا. يعني كنروحوا نسكريو في المستشفى، والا يعطونا اون في تاع اون تروسو ان فيت تروسو دو نيسونس. واش تحتاج المراه، واش يحتاج لو بيبي لو جور ان فيت دو لاكوشمون ولا لو جور دو 6 جور في لا ماترنيتي. وثاني راح نهضر لكم على يعني على يعني بعض العفايس كما نقولوا. كيما انايا كي كنت في لا ماتيرنيتي ان فات جا فوتوغراف ان فات جات اون فوتوغراف كانت امراه داك بروبوزات لي دي فوتو، قالت لها تورا اون فوتو دي فوتو غراتوي تمنا ومن بعد يعني من بعد جات للدار وهذوك لي فوتو سيتي با غراتوي. المهم راح نحكي لكم كامل هذايا في هذا لا فيديو ان شاء الله. المهم هذه الاخطاء نعطيها لكم انايا كنصيحه باش نتوما ما توقعوش فيها. دونك فوالا، راح نبدا لكم. اول حاجه هو لو تروسو دو نيسونس ولا لا فاليز دو ماترنيتي. هو كي تسجلوا في لوبيتال راح يعطيكم هاد لافوي مكتوبه فيها كامل لي بوزوان تاعكم، سواء ليكم يعني للمراه ولا سواء لو بيبي. راح نقول لكم كامل يعني واش لازم. اول حاجه يطلبوا ان ستيلو ويطلبوا اون مونطر ولا ان غافي. وعلاش كيطلبوا ان ستيلو ولا اون مونطر ولا ان غافي؟ لانه لانه كي يزيد لو بيبي تاعكم، سواء تمدولو لو سان يعني كترضعوه نتوما ولا كتمدولو لو بيبرون، لازم كتكتبوا في هذه الورقه كما راكم تشوفوا. هاد الورقه، انا هاد الورقات هذوما الورقات كاملين يا البنات كانوا احتفظت بهم يعني لا نيسونس تاع وليدي، يعني هذوما سادات دو 2016. هنايا كان كما راكم تشوفوا مكتوب فيها لا دات، وهنايا مكتوب فيه كما راكم تشوفوا اور دو روبا. هنايا ناتور دو روبا ان فيت اسكو سي لو سان ولا سي البيبرون. انا كنت مرضعه. هنايا ريغورجيتاسيون اسكو لو بيبي زعما يتقيا. لو او سي اورين، هذا سي لي سال وشنو هما زعما اذا دار كاكا حاشاكم. او تي سي لا تمبيراتور. وهنايا اوبسيرفاسيون، واذا عندكم دي اوبسيرفاسيون يعني واش ما صرات في لو سيجور تاعكم. بيان سور في لو سيجور تاعكم في لا ماتيرنيتي مكتوبين تكتبوهم كامل. وشنو انا احتفظت بهم يعني كي عطاو لي هذه الورقه درت عليها فوتوكوبي وبقيت يعني لو سويفي هذاك بقى حتى في الدار باش تشوفوا. المهم في لا جورني تاعكم كيما راكم تشوفوا هذه سين جورني شحال خضا لو بيبي من غوبا. باغ اكزومبل هنا مكتوبه كيما راكم تشوفوا مديت له 8 غوبا، هنا 10 غوبا. يعني باش يعرفوا هذاك الطفل اسكو راه لو بوا تاعو يزيد، اسكو راهو ياكل. دوماج حنا ما نعرفوش لا كونتيتي افيك لو سان، يعني ما نعرفوش كامل لا كونتيتي شحال يرضع الطفل، ماشي كيما لو بيبرون. ولكن هاد الورقه زعما اون سي جامي تاني كي جيتي للدار وكتكملي لو سويفي تاعك او موان كي تروحي للطبيب راكي عارفه واش شحال من مره كلا شحال من مره توازا. المهم واش جيت نقول لكم انا وشنو هذه عطاو لي دي فوي اون بلوس. انا كنت للدار درت عليهم فوتوكوبي وبقى هذاك لو سويفي كما راكم تشوفوا هنايا لو 27 يعني ولدتو في موا دكتوبر وكملت يعني لو سويفي تاع لي غوبا تاعو حتى لو موا دو جانفي.
المهم. وثاني هذا بالنسبه وعلاش يطلبوا كيما نقولوا ستيلو، وعلاش يطلبوا لو غافي. بالنسبه للمراه يطلبوا une tenue de nuit, une tenue confortable pour la journée. En fait كيطلبوا كتكون عندكم بيجاما ولا اون روب. انا جو بريفير لي روب يعني سورتو ابري لاكوشمون اذا ما كانتش سيزاريان، يعني اون روب كتكون اليز. ثاني يطلبوا لي بونطوفل. ثاني يطلبوا en fait votre nécessaire en fait pour la toilette. كيطلبوا le savon, le shampoing. كاين certains المستشفيات ما يمدوش لو شامبوان مع لو سافون. وثاني يطلبوا ثاني لي سيرفييت ولا لي بوند تاع لي ريغل. وشنو يكونوا ماكسي نوي، ما يكونوش صغار، يعني ماشي صغار، يعني سورتو بور لا نوي، لانه بعد لاكوشمون يعني راكم عارفين كو لي ريغل ما يحبسوش. انا وشنو في لوبيتال، هما في لوبيتال كي كنت لو سيجور تاعي في لوبيتال كانوا هما اللي يمدوا لي مالغري كو مكتوبين في الورقه، ولكن هما اللي يمدوا لي. ولكن يعني الواحد كياخذ حذرو يدي معاه بيان سور دي كيلوت اي فوالا اي دي سيرفيات، يعني باش كي نديرو لا دوش نغسلو يعني بوغ سيشي فات لو كور. واذا كنتي ترضعي لازم كيطلبوا ان كوسان دالاتمون. شنو هو ان كوسان دالاتمون؟ هو سي ان غران كوسان فات يجي كيما نقولوا يجي اوفال. مش عارفه اذا يمكن كاين اللي يعرفوه وكاين اللي ما يعرفوش. المهم انا لا فيديو تاعي بالنسبه كتكون يعني معلومات بالنسبه للناس اللي ما تعرفش، وبالنسبه للناس اللي تعرف يعني ربي يزيد ويكثر. وبالنسبه للناس ما تعرفش يعني كيما انا في المره الاولى ما كنت نعرف والو، يعني لو امنيتي كان زعما لقيت واحد هكذا يوري لي شويه، ما كنتش نعرف لا يوتيوب ولا شي حاجه يعني من 2016. ولكن مي فيديو هذو ما شاء الله يا ربي كتكون تساعدكم ولو كيما نقولوا بالقالي. المهم لو كوسان دالاتمون هو سان كوسان يجي هكذا اوفال كامل، وهنايا كتحطي لو بيبي تاعك بلا ما ترفديه بيدك، يعني تحطي غير لو كوسان تحطي لو بيبي ويقعد يرضى يعني في الاز بلا ما تعبي يدك ولا بلا ما تعبي حجرك ولا بلا ما تعبي شي اي حاجه. انا الكوسان دالاتمون كنت شريت كلشي، انا ما نكذبش عليكم شريت كلشي من لو بون كوا. وعاود بعد ما خلصت لالاتمون كامل عاودت كلشي بعت لو بون كوا يعني وعاود بعتهم بنفس الثمن اللي شريتهم، يعني ما كيما نقولوا استقاموا لي فريمون، يعني ما كانتش بزاف لي ديبونس كيما نقولوا في الحوايج تاع البيبي. انا نقول في الحوايج في هاد لي كوسان لو ترانزات، ولكن الحوايج يعني تاع اللبسه جامي لا شريت من لو بون كوان صراحه، لانه فريمون لو بيبي على نيسونس يكون فراجيل، لابو تاعو كتكون فراجيل، لازم كنشرولو كامل الحوايج جدد، يعني ما نشرولوش حوايج ديجا كانوا ملبوسين ولا حوايج من لو بون كوان ولا من لي فيت غرونيي، سورتي بور لا سونسيبيليتي تاع لو بيبي باش ما يكونوش ديراكتومون لي زاليرجي. ولكن لو كوسان يعني دالاتمون راكم تحطوا البيبي كيلبس وكامل وكتحطوه فوق الكوسان. بيان سور هذاك الكوسان النصيحه كتشرو الكوسان دالاتمون لازم كتشوفوا ان كوسان وين تقدروا تنحوا هذاك الخطا تاعو تغسلوه وتعاودوا تغطوه كيما الكوسان نورمال. وثاني يطلبوا ان سوتيان غورج اللي يكون اللي يتفتح بلو كوتي باش تقدري تمدي دالاتمون للبيبي. انا نوري لكم هذا لو سوتيان تاعي ديجا قديم يعني من 2017، ولكن باش تكون عندكم فكره. دونك هاوليك لو سوتيان هذا. دونك هنايا كيما راكم تشوفوا هكذايا كتلبسوه، ومن بعد منا كتفتحي غير منا وكان يخرج لو سان باش لو بيبي يرضع. جيسبر كيكون مفهوم ليكم. دونك هذا هو بالنسبه لا مامون واش يطلبوا. اما بالنسبه لو بيبي en fait le jour de la naissance يعني le jour كي يزيد لو بيبي تاعكم يطلبوا ان بيجاما ان بودي يطلبوا ان بيتي جيلي كل واحد كيفاش يسموه براسيير ولا ان بتي جيلي
ويطلبوا en fait des chaussettes. يعني كاين اللي يطلبوا des chaussettes, un bonnet de naissance ومع une gigoteuse ولا une turbulette. انا راح نوري لكم لا turbulette تاع وليدي. لا turbulette هذه هي لا turbulette، يعني كتحطي البيبي لداخل وكيتغطى كامل. بيان سور انا هاد لا turbulette العمر تاعها شحال 6 à 36 mois. كي تشوفوا نتوما وشنو البيبي كيكون صغير، سورتو اذا كان لو بوا تاعو صغير سي ميو كيكون 3 موا، يعني كتكون افضل. دونك هذه هي لا توربولات ولا لا جيغوتوز. انا صراحه اول ما كي جيت لهنا فرنسا ما كنتش نعرف كامل التسميات تاعهم، ولكن مع الوقت يعني الواحد كيتعلم. وراكم عارفين لا نيسونس ان فيت، لو جور دو لا نيسونس ان فيت انا كان في موا دكتور كان بارد شويه الحال، يعني كيديروا دي كوش اون بلوس بالنسبه للبيبي، كانوا يغطوه اون بلوس لانه لا تمبيراتور في لو فونتر كيما كان وكيما في برا ماشي كيف لي 3 بروميي جور كان بوكو لو بيبي كانوا يغطوه مليح لانه خايفين لا تمبيراتور. ومن بعد كي جينا للدار ولا يعني كنلبسوه عادي، ولكن في الايامات الاولين كنغطوه مليح، سورتو حنايا رانا دوكا في لا بيريود تاع الشتاء ونيفيتيو، يعني كنلبسوه مليح باش نيفيتيو كما كنشوفوا المرض اللي كاينهم دوكا. وثاني بور لو سيجور تاع لو بيبي يطلبوا هذوما لا جيغوتوز هذوما ولا لا توربولات، يطلبوا دو هذا، يطلبوا ثاني لو ماتلا الونجي ولا اون غروند سيرفييت دو بان، لانه هو راح تلقاو يعني في لا شومبر تاعكم، في لا شومبر تاعكم راح تلقاو كيما نقولوا سان سمحوا لي البنات لفت لي كامل الهضره، راح تلقاو واحد الطابله الونجي هكذا باش تحطوا لو بيبي تاعكم. كاين اللي ما كاين سارتان زوبيتو ان فيت ما كانش لو ماتلا الونجي، شغل هو كيفاش لازم كنجيب لكم نوري لكم تاع وليدي، لانه باش نشرح لكم هكذا بغير بالهضره بالك ما تفهمونيش دقيقه ونولي. دونك راني وليت هذا هو لو ماتلا الونجي. دونك كيما راكم تشوفوا مش عارفه اذا هو يبان لكم كيفاش ندير. دونك يا البنات هذا هو لو ماتلا الونجي باش تحطوا لو بيبي هنايا، و يعني كديروا لو شونج تاعو. بيان سور انا هذايا شريتو كي شريت لا شومبر، يعني كان لي موتيف تاع النورس مع لو لي و لا كوموند و لارموار، يعني كانوا وثاني كوفر جوي، يعني كانوا جاو كامل كيف ثاني. هذا هو الماتلا. اذا كان ما عندكمش نتوما لو كوفيرك هذا هاليك الماتلا لونجي، يعني كتحطوا هذا باك وكتزيدوا له اون سيرفيات باش سي بلو دو، اون فات سي بلو دو pour le bébé. وثانيا البنات كيدومونديو 5 بودي مونش كورت ولا مونش لونغ على حسب لا سيزون. حنا رانا في الشتاء لازم يكونوا مونش لونغ. يطلبوا ان بوني ومن فات يطلبوا دي بغاسيير كيما قلت لكم، دي بتي جيلي يطلبوا 3 حتى 4. صراحه انا وشنو ديت غير 2 بغاسيير لانه ماشيتش 3 ولا 4. لي جيغوتوز ولا لي توربولات يعني كنت وريتها لكم، لا يطلبوا منا زوج. وثاني لي بيجاما يطلبوا 5 بير دو شوسيت، يطلبوا 5 لي شوسيت ولا 5 لي شوسون، يعني لي شوسون جايين كيما لي شوسيت. وثاني يطلبوا 5 à 6 بافوار. لي بافوار يعني كيحطوهم هنايا الدراري الصغار كيكونوا يتقياو، لازم لانه مكتوب لتحت لازم كو البيبي توجور يدير فات توجور كي شونجي ان فات لي فيتمون تاعو في لا ماتيرنيتي ومام في الدار، لانه لو بيبي كي ترونسبير بزاف يعرق بزاف، سي ميو دو changer tous les jours. وثاني كيطلبوا ان فات une brosse pour les cheveux، ولكن pour éviter انا بصراحه ما جي با بروسي لي cheveux de mon fils. يطلبوا ثاني التمبيراتور، مانيش عارفه اذا عارفين لا تمبيراتور دو بان
لانه شاك ماتان في لا ماتيرنيتي نديرو لو بان بالنسبه للطفل لازم كندو هذيك لا تمبيراتور باش نشوفو اسكو لا تمبيراتور اللي فريمون 37 دوغري. وبيان سور دي سيرفييت بور سيشي لو بيبي يعني باش يكمل لا دوش تاعو نمسحولو. يا البنات يعني كتقراو فيهم الملاحظه تاع لوبيتال اللي كنت فيه كيقولوا لنا هنايا يفو ليميتي لي فيزيت يعني سوف لي فرير اي سور دو نوفوني يعني دو نوفوني وفات كيطلبوا غير الاخوه والاخوات للبيبي هكذاك باش ما يكونش فيه لي مالادي كاش ما يكونش فيه لي اونفيت هكذا كيخمو هما بالنسبه لو بيان اتر بالنسبه للو بيبي وبالنسبه لمامون. المهم بوغ لا سورتي وكي نخرجوا من لوبيتال هنايا لازم تكون ان توني ادابتي على التمبيراتور اكستيريور. لازم طفل كيلبس مليح. لازم سا ديبون ان فيت كيفاش راكم حابين تخرجوا لو بيبي تاعكم. انا نشفى سي ما بيل مير عطات لي واحد البرنوس هكذاك هي كانت سخون يعني العوايد تاعها كتخرج ولادها ولا ولاد بلاتها بالبرنوس دونك خرجناه بالبرنوس. المهم لازم ثاني كيكون ان سياج اوتو. عم بالكم هنايا في فرنسا لازم لو سياج اوتو اوبليغاتوار في شاك فواتور. بالك شي نهار نوريكم لو سياج الاوتو اللي شريتو انايا لوليدي اللي فريمون براتيك يعني لي بيفوتون فات كنحركو كيما نحب وادابتي يعني حتى لو بوا حتى ل 18 كيلو يعني حتى 3 سنين 4 سنين سا ديبون لو بوا نتاع لونفون تاعكم. وشنو ثاني حبيت نهضر لكم هو انه في لا ماتيرنيتي يعني كتكوني انتي زيدتي وخرجتي من لاشوم فات خرجتي من كما نقولوا غرفه العمليات وكامل. المهم يجو يبروبوزي لكم لو ليفري لي فوتو يبروبوزي لكم ان فات هذوما لي فوتو. المهم سي دي جور دو فوتو هكذايا ولا هكذايا ان فات انا مانيش حندير لهم بوبليسيتي ولا اي حاجه. انا نقول لكم حذاري من هاد لي فوتو يا البنات لانه الصراحه انا جاو بروبوزاو لي فوتو كان راجلي معايا كيبروبوزيو كيقولوا لك عندك دي فوتو غراتويت. انا كنت قابلي دي فوتو غراتويت يعني كيمدوا لي دي فوتو غراتويت وثاني كيقولوا لي الباقي زعما راح تشيروهم زعما لي فوتوات لواحد اخرين راح تشيروهم ولكن راح يديروا لكم ان بري. صراحه انا كان اول يعني وليدي هو الاولاني وكامل وما كنتش نعرف يعني قبلت لي فوتو هذوك كانت مرا اللي جات وصورته كامل وكامل. المهم بعد 15 يوم بعد شهر من اللي ولينا للدار جات هذيك المرا بلي فوتو قاعده توري لي في البوم دارت لي الالبوم دارت لي بلان داب فات ان غران البوم دي بتي البوم دي غروند فوتو فات كل الانواع ما نكذبش عليكم يعني كتشوفوا هكذاك هذوك الفوتو كيتشهاو كيجيو ايلين ولكن ثمن يعني ثمن تاعهم اللي قالت لي 800 اورو 800 اورو. صراحه بقيت حاله فمي غوزمو داك اليوم كان راجلي معايا. المهم قلت 800 اورو سي فريمون شير بور لي فوتو 800 اورو يعني ما انا ما نكذبش عليكم ما كنتش يعني نمد 800 اورو في لي فوتو. وشنو راجلي كان ديريكتومون قالها يسون لي فوتو غراتويت. المهم ورات لنا زوج لي فوتو كانوا غراتويت والباقي قالنا 800 اورو. المهم راجلي نيغوسي مع ديك المرا حتى الا بيسي لو بري بلا موتي 400 اورو. انتوما انا في لا بروشين فوا فات كي اذا رحت لا ماتيرنيتي ان شاء الله واذا رحت نزيد ان شاء الله ما راحش نقبل نهائيا لي فوتو هذوما. نستنى ندخل للدار نستنى وليدي كيكبر شويه ولا يعني المزيود تاعكم كيوصل شهر شهرين يعني عينيه كيتحلو ماشي كيما راكم عارفين البيبي كيزيد اول مره عينيه مغمضين كاين ميم دي بيبي يعني اللي عينيهم يجوا مزعولين يعني المره الاولى
المهم انا كان نصيحه كننصح لكم تستناو هذاك المزيود تاعكم يوصل شهر شهرين، تقدروا تجيبوا فوتوغراف للدار كدير لكم دي فوتو كديروهم ميم اذا كان جو ربيعي كتخرجوا لبرا وديروا دي فوتو. الثمن تاعهم كيكون ارخص على لوبيتال، لانه انايا رحت على الفوتوغراف اللي هنايا سقسيتو اسكو تروح للدار زعما لي نوفو ني اسكو دير وي، ولو بري تاعو راكم عارفين لو بري ا لافونس، لي فري ريزونابل، وانتوما اللي تحكموا شحال من فوتو ديروها شحال من فوتو ما ديروهاش. المهم اذا كنتو حبيتو ديروها، واذا ما كنتوش حابين ديروها عندكم بورطابل عندكم اباراي فوتو تقدروا ديروا دي فوتو واحد كيما حبيتو. وبالنسبه لي بوزيسيون تقدروا تجبدوا من الانترنت، يعني نشوفوا لي بوزيسيون تاع لي نوفو ني كيفاش يصوروهم، يعني تقدري تصوريهم نتيا وحدك وراجلك وكتصور واحد يجي من لا فامي تاعك يصور لك، ولا طيحي فيه ويصوروا. المهم هذه هي كانت النصيحه تاع اليوم. جيسبر كو لا فيديو تاع اليوم كان ما كانش ثقيل عليكم، جيسبر كو كان واضح، ونقول لكم تهلاو في روحتكم على بروشين فيديو. اذا عندكم شي اي سؤال ولا اي حاجه بخلوها اليوم بعد ان شاء الله كنحاول نجاوبكم كاملين. تهلاو في روحتكم على بروشين فوا.